كانت لعبه ديك الساعة الجزائر كاس افريقيا، وكانت لعبه الجزائر النصف النهائي مع نيجيريا على ما اظن. وانا ديك الساعة كنت في ال génie، كنت ديك الساعة في ال génie في الهندسة العسكرية في بنكاير. كنت تما خويا العزيز، وكان واحد ال foyer ال génie. واش عرفتي داك ال foyer كيعامر بالعسكر والجدارميه، كلشي بوك، كلشي كيشجع الجزائر. وديك النسخة ما كانش مشاركة فيها المغرب. وباش ماركا هذاك رياض قالوا في جيبها من الجول يا رياض، والله الا باش ماركي الا كلشي تهز في القشله، قسما بالرب. راه دابا شوف، راه هاد العداوة اللي كنشوف في ال social media راه غير مبتكره، راه غير مختارعينها. تندوي لك انا داكشي اللي شافت عيني، راه غير مختارعينها الانظمة، ولاد القحاب مختارعينها. قسما بالله الا باش ماركات الجزائر الا كلشي ناض في ال foyer، في ال foyer كلشي ناض وريا، فهمتي؟ وبنادم عسكرية زبي وكيشجع في الجزائر، في المنتخب الجزائري، كلشي كلشي كلشي. وهذه قسما بالله الا حقيقة، غرام ما زيدوش عليكم، غير باش نحطك في الصورة. يعني داك التخيلات اللي كيتخيل السيفي كيسحبوا عسكري راه حاقد على الجزائر، وعسكري جزائري زبي. طلعت معنا واحد النهار في تيك توك في live عسكري، وقال لي فين كدا هذيك، قلت له انا كنت عسكري في المغرب، بقى مقشاب معايا. قال لي يا خويا السلاك وكدا وهادي، تا هما راه مصرفين اصاحبي، راه غير انظمة بيناتهم. مغربي راه بحالو بحال الجزائري، عسكري مغربي بحال عسكري جزائري. راه كانوا الدراري في بوعرفه في الحدود كانوا كيجيو عندهم العسكر ديال الجزائر كيقول لهم مروكي مروكي شي 25 ديال الحشيش ونجي نعطيك اللي بغيتي، وكيمشي كيعطيه كمشه ديال l'exta. والله اخوتي ما كنتلقى عليكم، كيعطيه كمشه ديال l'exta ويعطيه سيرفيطه لاكوست، يعطيه كلشي، يقول له شوف جيب لي غير حشيشكم، جيب لي غير الزطله. ويمشي العسكري المغربي لغد ليكم في ذاك ال poste يجيب له 25، ويديروا المقايضة. ايامات كانت ما مزيراش بحال دابا، وتيديروا المقايضة، وعايش عسكري جزائري عايش مع عسكري مغربي ومتعايشين. هادشي راه اختاروا غير النظام وكرياو غير الانظمة اللي كرياو هادشي، الريوسه الكبار اللي شافرين الثروات وكيسرقوا في البلدان. اما ولاد الشعب راه فاهمين ال concept، غير مجبورين لا اقل ولا اكثر. اما بالنسبة للعسكر ديال الجزائر اللي تيراو ديما كيشيروا باش كيدخل شي واحد، راه نعطيهم قوسين يا صاحبي، راه عسكري عسكري exécuté. راه لا ما تيراش، قال له في transmission قال له تيرا، شكون كيقول له تيرا؟ كي rendre compte، راه معطيه consigne، تيقول له بالك شي واحد تيري، الا ما تيراش راه يديروا ليه خيانة صاحبي، غير يصيفطوه ب 30 عام 40 عام، فهمتي؟ يخليوه، تتسمى خيانة صاحبي في القانون العدل العسكري. راه خاصك تعرف اصاحبي شنو واقع. اما هو راه ما كراهش كاع، كيفاش تبغي يقتل الروح؟ راه الروح ما تبغي يقتلها حتى واحد، ولا غير اللي مريض نفسي. اللي مريض نفسي شكون اللي مريض نفسي؟ اللي مريض نفسي هما الانظمة، الامراض النفسية هما الانظمه، هما اللي باغيين يقتلوا، هما اللي باغيين يقتلوا الابرياء ويقتلوا الدراوش ويقتلوا ويقتلوا. اما ولد الشعب والله ما يرضى يكون السلاح في يدو. خليني من البلانطوات، تنقول لك على الرجال، حيت الراجل ديما عنده مبدا الرجوله، ما كيبغيش الحقره، ما كاينش واش كاين واحد يبغي يقتل الروح، افهمني؟ لا بالنسبة للجزائريين لا بالنسبة للمغاربة. اذا ما تحاولوش تكونوا قطيع كيسرحوكم المخابرات، لا الجزائرية لا المغربيه، كيسرحوا فيكم وكينوضوا الفتنة بين الشعوب. الله يهديكم، راكم خوت اصاحبي، à part الديانات نتوما خوت، نفس المعاناه، نفس القهره، كلشي كيهرب لاوروبا، كلشي باغي يحرق، كلشي باغي يصوفي. لاش هاد التخوار؟ لاش هاد العداوة؟ لاش اصاحبي؟ لاش هاد العداوة وهاد البروباغندا ديال ال social media ديال وكذا وجزائر؟ لا صاحبي، فهمونا فهمونا، ما تعطيوناش، فهمونا ما تعطيوناش.